السلام عليكم ورحمة الله. اليوم إن شاء الله غادي نونتاميو لو بروميي شابيتر لا تيوري ديشانتيوناج. غادي نبداو بلي ميثود ديشانتيوناج. قلنا في لانترودكسيون كنا دو غروند ميثود، لا ميثود امبيريك ولا براتيك اونتر بارونتيز ماشي تيوريك براتيك. غادي نشوفوا فيها لا ميثود دو كوتا، وكاينه لا ميثود بروبابيليست فيها بزاف ديال ميثود. La méthode d'échantillonnage aléatoire est simple, la méthode d'échantillonnage stratifié, échantillonnage par degré, etc. etc. Donc, قبل ما نبداو لي زيكسبليكاسيون ديال لا ميثود دو كوتا خاصنا نعرفوا واحد الحاجه مهمه جدا، هو امتى تنختاروا لا ميثود بروبابيليست باش نخدموا بها باش نتيريو ليشانتيون ديالنا، وامتى تنخدموا بلا ميثود دو كوتا. La question c'est très importante. Autrement dit, est-ce qu'il y a un critère de choix entre les deux grandes méthodes؟ واش كاين واحد المعيار اللي تنعتمدوا عليه باش نختاروا سواء لا ميثود دو كوتا نخدموا بها ولا لا ميثود بروبابيليست؟ Bien sûr, la réponse est oui. كاين un critère، كاين واحد المعيار. C'est ce qu'on appelle la base de sondage. شنو كنعنيو بلا باز دو sondage؟ La base de sondage est une liste، واحد la liste où il y a les informations sur tous les éléments de la population pour qu'on puisse localiser les individus à interroger. بمعنى هاد لا باز دو sondage هي واحد لا ليست اللي فيها les informations ديال هادوك les individus اللي غادي نوبسيرفي. مثال على لا باز دو sondage، مثلا la liste de vos amis sur Facebook, c'est une base de sondage pour vous. Par exemple, la liste des abonnés de Maroc Télécom. مثلا liste des clients d'une banque, la liste des clients d'une banque. La liste des étudiants, la liste des étudiants d'une faculté par exemple, c'est une liste de sondage pour l'administration, etc., etc. Donc, si on a une base de sondage, il a avec le statisticien اللي غيدير une étude statistique عنده une base de sondage، خاصو y appliquer la méthode probabiliste. Il est ما عندوش، si on n'a pas une base de sondage, on applique la méthode du quota. Les exercices، il a قال لك في l'énoncé on dispose d'une base de sondage، وعطاك السؤال الأول قال لك اين ميثود غادي تخدم بها. bien sûr عندك لا باز sondage غادي تخدم بلا ميثود probabiliste. il a في l'énoncé ما عطاكش، ما كايناش aucune indication comme quoi راه كاينه une base de sondage، دونك في هذه الحاله غادي تختار لا ميثود دو كوتا. كاينه لا باز دو sondage غتخدم بلا ميثود probabiliste، ما كايناش لا باز دو sondage غتخدم بلا ميثود دو كوتا. Ça c'est la première des choses. دابا غادي ننتقلوا لا ميثود دو كوتا. في هذا ليبيزود غادي نخدموا لا ميثود دو كوتا. كاينين دو مو كلي اللي خاصنا نعرفوا، واحد جوج د لي تيرم، واحد جوج د لي مو كلي اللي خاصنا نعرفوا. لا فاريابل دو كونترول ولا لي فاريابل دو كونترول اي لو طو دو sondage، هادو لي دو مو كلي. بيان الوغ دون سيت ميثود ديال الكوتا شنو هي الكوتا؟ هي البورسونتاج، هي البروبورسيون، هي النسبه المئويه، هي الكوتا. دون سيت ميثود ديال الكوتا اون برون ان échantillon، تناخذ واحد l'échantillon de façon à avoir une image fidèle sur l'ensemble de la population. يعني هذاك l'échantillon اللي غادي ناخذو من لا population تيكون صوره مصغره ديال لا population. C'est-à-dire qu'on doit respecter les quotas ou les pourcentages de ce qu'on appelle la variable de contrôle au niveau de la population. النسب المئوية اللي عندنا في la population خاصنا نحتفظوا بهم في l'échantillon. Exemple، مثلا عندنا une population فيها 100 personnes، grand N كتساوي 100 شخص، وهذيك 100 شخص فيهم 40% ديال لي في و60% ديال لي garçons. Alors si on veut par exemple
prendre un échantillon اللي فيه 10 د الناس هذاك l'échantillon اللي فيه 10 د الناس راه خاصو بالضروره يكونوا فيه 40% ديال لي في et 60% 60% ديال لي غارسون هادي دونك اون ريسبكت لي كوطا اللي عندنا في لا بوبولاسيون وفي هاد ليكزومبل اللي عطيتكم لا فاريابل دو كونترول اللي فيه هو لو سكس فيمينا ماسكيلان بيان دونك qu'est-ce qu'un variable de contrôle une variable de contrôle une variable de contrôle c'est une variable qui permet d'assurer la conformité d'un échantillon tout simplement يعني واحد الفاريابل اللي تيساعدنا باش نغارديو هادوك لي كوطا هادوك لي بورسونتاج في ليشانتيون ديالنا اكزومبل لاج par exemple le sexe féminin masculin le revenu la catégorie socio-professionnelle le chiffre d'affaires etc etc ça c'est ce qu'on appelle la variable de contrôle bien le deuxième mot clé هو le taux de sondage le taux de sondage هو واحد لو طو اللي غادي يساعدنا باش نحسبوا لي زيفيكتيف ايشانتيون ان بتي تي عنده اون فورمول اللي هي طو دو سونداج كيساوي بتيت ان اللي هي لا تاي دو ليشانتيون سور غران ان اللي هي لا تاي دو لا بوبولاسيون الا كنا مثلا خدينا ان ايشانتيون اللي فيه 10 د الناس باغمي اون بوبولاسيون اللي فيها 100 واحد يعني لو طو سونداج في هذه الحاله شحال غيساوي 10 على 100 اللي هو 0.1 وهاد 0.1 il suffit اننا نضربوها في لي كوطا بوبولاسيون ونحصلوا على لي زيفيكتيف ايشانتيون هادشي غادي نشوفوه من بعد في ليكزيرسيس بيان الوغ غادي ندوزو لإكزيرسيس دابليكاسيون باش نفهمو اكثر exercice sur une population de 15 entreprises étudiées selon le chiffre d'affaires, variable X, et le nombre d'employés, variable Y. On obtient les résultats suivants. Bien. Donc, هنا شنو عندنا؟ قال لك une population فيها 15000 entreprises. يعني غرانتين كتساوي 15000. يسجلوها. هاد لا population غادي شنو غنيتيديو فيها غنيتيديو لو شيفر دافير اي لو نومبر دومبلويي دونك هاد ليكزيرسيس فيه دو زيكزيرسيس ديفيرون دو فاريابل دو كونترول لا بروميير فاريابل دو كونترول سي لو شيفر دافير هو الطابلو ديالو بوحدو لا دوزيام فاريابل دو كونترول سي لو نومبر دومبلويي والطابلو ديالو بوحدو يعني في هذا ليكزيرسيس بحال غنخدموا دو زيكزيرسيس ديفيرون بيان ندوزو لي كيسيون سوا ان طو دو سونداج عطانا ان طو دو سونداج لو طو دو سونداج كيساوي بتيت ان سور غران ان هذا لو طو دو سونداج كيساوي 0.1 بيان لا كيسيون الاولى quelle méthode peut-on utiliser pour déterminer un échantillon شنو هي لا ميثود اللي غنستعملوا واش لا ميثود probabiliste ولا لا ميثود دو كوتا bien sûr on a aucune indication comme quoi راه كاينه une base de sondage ما عطانا aucune indication في لينونسي ديال ليكزيرسيس دونك ما كايناش الا ما كايناش لا باز دو sondage bien sûr غادي نطبقوا لا ميثود دو كوتا سي لا ريبونس ديال الجواب الاول on supposera que l'institut responsable du sondage dispose de 30 enquêteurs 30 enquêteurs. Expliquez votre démarche et les concepts utilisés. Bien. Donc, باش نجاوبوا على هذا l'exercice اول حاجه خاصنا نحسبوها هي لي كوتا دو لا او نيفو دو لا بوبولاسيون يعني لي كوتا دو لا بوبولاسيون سون امبورطونت الا ما عرفناش لي كوتا او نيفو دو لا بوبولاسيون راه ما نقدروش نجاوبوا على ليزيرسيس في هذه الحاله هذه نبداو بالطابلو الاولاني لو شيفر دافير لي زونتربريز اللي عندهم لو شيفر دافير من 0 حتى 50 مليار دو درهم العدد ديالهم هو 5500 انتربريز اللي عندهم لو شيفر دافير من 50 حتى 100 العدد ديالهم 4500 من 100 حتى 200 1750 من 200 حتى 500 2000 من 500 حتى 1500 انتربريز les entreprises اللي عندهم ان شيفر دافير supérieur à 1000 مليار دو درهم العدد ديالهم 750 انتربريز
question واش هاد l'effectif de effectif population NS نقدروا نخرجوا منه لي كوتا population bien sûr oui هنا عندنا لو توتال ديال لي زونتربريز دونك الكوتا ديال لي زونتربريز اللي عندهم لو شيفر دافير من 0 حتى 50 كيفاش غادي نحسبوها تو سامبلومون غنديروا العدد ديال لي زونتربريز على العدد الاجمالي ديال لي زونتربريز اللي عندنا لا بوبولاسيون يعني الكوتا بوبولاسيون لا فورمول ديالها كتساوي l'effectif population NS sur grand N la population fois 100 باش يخرج لنا en pourcentage. إلا طبقنا هاد العلاقة هادي NS على grand N fois 100 إلا حسبتوها غادي تلقاو 36.67%. La même chose ici. Les entreprises اللي عندهم le chiffre d'affaires de 50 tel 100 milliards de dirhams العدد ديالهم 450. Le pourcentage ديالهم في la population هي 4500 باردون ماشي 450 4500 على 15000 فوا 100 إلا حسبتوها غادي تلقاو 30%. نفس الشيء 1750 على 15000 11.66%. 2000 على 15000 اكسيتيرا اكسيتيرا. ليسونسيال هو انكم في التوتال خاصكم تلقاو 100% ici. بحال لي فريكونس غولاتيف اللي شفتو في ستاتيستيك ديسكريبتيف سي لا ميم شوز. بيان دابا حسبنا لي كوتا بوبولاسيون هاد لي كوتا بوبولاسيون خاصني نغارديهم خاصهم لي شونتيون ديالي يكونوا فيه لي ميم بورسونتاج لي ميم كوتا في لي شونتيون. اولا بعدا خاصنا نعرفوا هذاك لا تاي دو لي شونتيون شحال غتكون. عندنا لو تو سونداج 0.1 كيساوي ان على غران ان سيتادير كو بوتيت ان كتساوي غران ان فوا 0.1. غران ان شحال هي 15000 فوا 0.1 اللي كتساوي 1500. اذا بتيت ان 1500. هاد 1500 خاصنا نوزعوها نحسبوا لي زيفيكتيف ديال لي شونتيون سولون هاد لي كوتا اللي عندنا في لا بوبولاسيون. عندنا دو ميثود سوا هاد ليفيكتيف دو ليشونتيون غادي يساوي ان اس اللي هي ليفيكتيف بوبولاسيون فوا لو تو سونداج يعني 5500 فوا 0.1 كتساوي 550. هادي في 0.1 كتساوي هادي في 0.1 كتساوي هادي اكسيتيرا اكسيتيرا. هادي لا فورمول الاولى. لا فورمول الثانيه هي ليفيكتيف دو ليشونتيون بوتيت ان اي كيساوي لا تاي دو ليشونتيون اللي هي 1500 فوا الكوتا بوبولاسيون. غتلقاو نفس الحساب 1500 فوا 36.67 غتلقاو نفس الحساب 550. 1500 فوا 30 غتلقاو 450. 1500 في 11.66 غتلقاو 175 اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك هنا غنكونوا حسبنا ليفيكتيف دو ليشونتيون اون ريسبكتون لي كوتا اللي عندنا في لا بوبولاسيون. اذا هاد ليشونتيون ديالنا خدينا est un échantillon représentatif. C'est très bien. دابا عندنا 30 enquêteurs هذوك اللي غيمشيو يديروا لي زوبسيرفاسيون. شحال هما 30 enquêteurs. دونك هذوك 30 enquêteurs تا هما خاصني نوزعوهم على ليشونتيون en respectant les quotas de la population. كلشي على لي كوتا دو لا بوبولاسيون. اون فوا كتحسب لي كوتا دو لا بوبولاسيون شي الاخر تيكون ساهل. بيان سي لا ميم شوز. هنا la répartition des enquêteurs est obtenue en multipliant le nombre total des enquêteurs اللي هو 30 par chaque quota de la population. C'est très simple. لو نومبر توتال شحال هو 30 هو حطينا هنا لو نومبر توتال اللي عندنا في ليكزيرسيس هو 30 فوا 36.67 كتساوي 11. اذا لا فورمولا شنو هي؟ لو نومبر دي زونكيتور فوا لي كوتا بوبولاسيون يعني 30 فوا 36.67 كتساوي 11. 30 فوا 30 كتساوي 9 فوا 30% بيان سور 30% اللي هي 0.3 يعني 30 في 0.3 9. 30 في 0.3667 هي 11. 30 في 0.11 1166 كتساوي 3 اكسيتيرا اكسيتيرا. ليسونسيال هو انني نلقى هنا ان توتال دو 30 enquêteurs. بيان ندوزو لو طابلو ديال لا دوزيام فاريابل دو كونترول اللي هي لو نومبر دومبلويي. سي لا ميم شوز. عندنا لو نومبر دومبلويي
لي زونتربريز اللي عندهم ان نومبر دومبلويي من 0 حتى ل 10 العدد ديالهم 7050 اونتربريز. هنا 3700 اونتربريز عندهم ان نومبر دومبلويي بين 10 حتى ل 50 2500 اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك باش نحسبوا لي كوتا بوبولاسيون سي لا ميم شوز. كوتا بوبولاسيون اش كتساوي؟ كتساوي ان اس اللي هو ليفيكتيف بوبولاسيون على غران ان اللي هو لا تاي دو لا بوبولاسيون فوا 100 باش يخرج لنا اون بورسونتاج. دونك 7050 على 15000 فوا 100 كتساوي 47%. 3700 على 15000 فوا 100 كتساوي 24.66 اكسيتيرا. 2500 على 15000 فوا 100 كتساوي 16.66 اكسيتيرا اكسيتيرا. كنكملوا ليسونسيال. هنا خاصكم تلقاو 100%. الا حسبنا لي كوتا بوبولاسيون لي زيفيكتيف كما قلنا من قبل كاينين دو ميثود، سوا لا تاي دو ليشونتيون فوا الكوتا بوبولاسيون ستادير 1500 فوا 47% كتساوي 705. هنا 47 47%. الا ما عندكش لو بورسونتاج في كالكيلاتريس راه خاصك دير 0.47. من الاحسن دير 0.47 باش ما تغلطش. 1500 مضروبه في 0.47 كتساوي 705. 1500 في 0.2466 كتساوي 370 اكسيتيرا. لا دوزيام ميثود ليفيكتيف كيساوي ليفيكتيف بوبولاسيون فوا لو طو سونداج، يعني 7050 فوا 0.1 كيساوي 705. 3700 فوا 0.1 اللي هو الطو سونداج كيساوي 370. 2500 فوا 0.1 تساوي 250. يعني الطريقه اللي بانت لك سهله استعملها. لا ريبارتيسيون دي زونكيتور، هذوك 30 اونكيتور عاوتاني خاصنا نوزعوهم على حساب لي كوطا جداد ديال لي كوطا ديال البوبولاسيون ديال الفاريابل دو كونترول اللي هو لو نومبر دومبلويي. سي لا ميم شوز. شنو قلنا؟ لا ريبارتيسيون دي زونكيتور تنشدو لو نومبر دي زونكيتور تنضربو في الكوطا بوبولاسيون. 30 في 0.47 14. 30 في 0.24 66 كتساوي 7. 30 في 0.1666 كتساوي 5 اكسيتيرا. ليسونسيال هنا خاصكم تلقاو 30. بيان. دونك هادشي اللي كاين في لا ميثود دي كوتا. في ليبيزود الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا لي ميثود بروبابيليست. السلام عليكم ورحمه الله.